احنا الآن في منزل الممثلة عائشة معناه، هذا هو المدخل. ملي كتخدم كتسنى عامين باش تخلص كدير الدين. هاد البيت كنت كنعاني. هاد القادوس دابا جاي، هاد القادوس جاي من عند الجيران. هاد القادوس جاي من عند الجيران، جاي من الفوق. من الفوق، هذا ديال مالين الدار. ولكن عايشة هاد القادوس عندك في بيت الناس directement. ايوا انا عندي بيت في قلب بيت، فين غنمشي؟ غنكري انا ب 20000 ريال ما تفقتيش. دابا هنايا كرا 3000 فرانك، كلشي حدايا والليل وهادي والدراري هنايا هنايا. وهنايا انا تزوجت هنا ولدت هنا. صابرة مسكينة وصافي. لاله عايشة علاش صابرة على هاد الوضعية؟ عييت ما نصلح هنايا صداغة هادي 3 شهور 4 شهور تخمم القوالب بيا، صبرت لها القوالب هذا أنا لقيتهم هناك نعيش في الحالات ياك. واحد الكرا اللي قادرة أنا نخلص، أنا ما نقدرش نكري ب 100000 فرانك، ما نقدرش نكري ب 1000 درهم، ما كنصورش أنا. كاين شهر كاين 6 شهور 4 شهور ما نخدمش، ومن جات تخدم راني قلت لك غتسنى ها مول الكرا بعد خطرة غتحسب كيصب عليا عام عامين، فهمتيني؟ لاله عايشة قولي شنو هو المشكل دابا؟ دابا المشكل شتي هنا، هذا هو الصالون ناكل فيه نعس فيه نقي كلشي. دابا الفراش الاول خفاف، الفراش الثاني خفاف ياك. دابا هادو الجيران متكين عليا، يعني لا حتى المحكمة الله يجازيها بخير رفضات ليا الدعوة. علاش؟ انا كاريه وهي مولا في الدار، هادو الجيران متكين عليا فهمتيني؟ علاش انا صبرانه؟ حيت مول الدار كيصبر عليا، يعني تخلص عام ولا عامين ماشي مشكل. دابا هذا هو المشكل، هذا هو الحيط اللي كيخرج لك الماء. دابا هذا راه ماشي الماء، هذا حاشاك راه ديال الواد الحار. ديال الواد الحار. ساكنة في قابط. قلت لك ساكنة في قابط، راه بزاف ساكنة في قابط. لكن شتي قلت لك ساكنة في قابط، راه قابط مو معقول. رجعت تقول لي قال لك شرب بنيتي معايا وتحيد. ايوا كي حنا جينا بعداك اليوم لقينا بعداك على الاقل شوية نقص داك الشيء، جمعتي شوية في لا تنجمع tous les 2 heures تنجمع هاد هادشي كل ساعتين كيخرج. كل ساعتين. دابا راه عامين انايا، عامين j'ai pas خطيرة من 2009 وانا تنعاني، وهادشي راه عارفينو الدراري، عارفينو الدراري، الناس اللي عارفو خمولي عارفو صاري عارفو الدراري ديال النقابة، راه كانوا داروا مشروع ديال السكن. لكن دابا انايا حيت انا عندي فوق 50 ما عنديش حق نسكن، انا سكنه عايش كريم على مشكل ديال الكريدي. القانون ما يعطيكش الكريدي، حيت الكريدي خصو يبقى 50 عام على الاقل. انا فوق 50 عام صافي نتلاح انا نعيش في قابوس. يا القانون خاصو يشوفوا الناس. دابا انت كتصلحي دابا شوية؟ اش نصلح؟ هادشي ما هادشي تصلح، حيت الجيران اللي خصهم يصلحوا. هذا المشكل هذا غنبقى نعاني منه حتى نموت. لا اله الا الله. يكون هاي ما يخرجش ليا هادشي. دابا انا مريضه بالثقة، يعني اش غادي نقول لك؟ دابا غنبقى نعاود لك مشاكل، ما نبغيش نعاود لك مشاكل صافي. عندك شي مشكل ما كتدخلش هنايا؟ لا ما كاينش مشكل والو، كاين الضو بحال شي ولكن واحد الفترة كانت نقابة انا درت واحد المشروع ديال السكن. شنو المشروع؟ راه قلنا لك انا عندي اكثر من 50 سنة، قال لك انت ما عندكش حق في ال crédit، la banque ما تسلفني شنو صافي اللي شاف يتلاح. ملي عندي 17 عام وانا تنخدم، وهذا الميدان هذا راه من 79. لا حي إنا نتكمشو ونعيشو بلي كتب الله وهادي وهادي، ولكن هادشي راه تيضر بزاف، يعني ما كاينش عين المشروع ما بقيتش عارفه جارو فيه. وقيلا خداو هما الدراري الصغار يمكن اللي عندهم الحق ياخذوا الكريدي، اللي عندهم الحق في الكريدي وقيلا خداو هما. انا ما عنديش حق نعيش انا، زعما هادشي مزيان. وهاد الدراري هادو هيك اصدقاء راه كلهم عرفوني انا فين كنعيش، عمر شي واحد. ما جا قال لي جا اختي انا ما بغيتش شي حد يخلص عليا ولا هادي ولا هادي، لا ناخذ واحد الكرا ولا واحد القدر اللي نقدر انايا ندفعو. حيت راه دابا عرفتي تنترعد ما فيا ما تنحملش نبكي صافي. تا الدراري راه عارفين هادشي، دابا نبقى ما فيا ما خليني نضحك وخا نضحك على راسي، وانا عند الله سبحانه وتعالى يدير لي تاويل الخير. امين. صافي ما الشغل نبقى كان لا اله الا الله. لا اله الا الله محمد رسول الله.